السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف حالكم؟ كيف الاحوال ديالكم؟ يا ربي امين كلشي بخير. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وباحوال طيبة يا ربي امين. المهم انا اليوم حطيت لكم واحد الاعلان في هذه القناة، وعشية ان شاء الله راه نقدر نحط لكم ثاني اعلان في القناة الاخرى ثاني. والمهم كنتمناو الخير للجميع، وكنتمناو اي واحد ناوي الحلال الله يسهل عليه يا ربي امين. الحمد لله الاعلانات راهم كاينين على كان المعقول، راه غيكون كلشي ان شاء الله باذن الله. المهم بلا ما نطول عليكم، مرحبا بكم، وما تنساوش الخوت ديروا معنا الاشتراك واللايك. كما قلت لكم هذه القناة مرة مرة كنحط فيها الاعلانات، ولكن القناة الاخرى اللي رسمية هي اللي كنحط فيها الاعلانات يعني كل نهار. والمهم نبداو على بركة الله. احنا دايرين هذه القناة للزواج حلال على سنة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبلا ما نطول عليكم ونبداو على بركة الله ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الاسم حسن، الوزن 62 كيلو، العمر 53، المدينة شيشاوة، الحالة الاجتماعية أعزب، المهنة ميكانيك، لون البشرة أبيض، أبحث عن زوجة يعني من أوروبا، تكون إنسانة معقولة، والعمر من 50 45 30، يعني العمر ديالها يكون من 50 حتى 45 حتى 30 سنة، ماشي مشكل. وجزاك الله بالخير وشكرا على هذا العمل نبيل، وشكرا. رقم الواتساب، رقم الواتساب ديال الأخ اللي من شيشاوة، الاسم حسن، 06 76 69 39 43. الله يسهل عليك اخويا، الله يجيب لك شي بنت الناس اللي تفهمك وتفهمها، الله يكمل عليكم والله يكمل على اي واحد يا ربي امين. واحد ال message غادي نرسلو لواحد الاخت سميتها اسيه، الا كانت باقا الا سمعت هاد ال audio ولا شي حاجة تقدر ترسل ليا. يعني اسيه من ايطاليا، العمر ديالها 47 او 46. المهم تواصل معايا حيت كاين واحد السيد يعني ناوي المعقول. المهم الا كنتي سمعتي هاد ال audio هذا ولا هاد ال vocal تواصلي معايا باش تعطيني النمرة التليفون ديالك ونعطيها لي ان شاء الله. السلام عليكم، انا اكرام من اكادير، العمر 22 سنة، بغيت شي ولد الناس يكون معقول ويخاف الله ويكون في الديار الاوروبية. يعني هاد الاخت من مدينة اكادير، العمر ديالها 22 سنة، الاسم اكرام، باغا شي واحد يعني يكون من اوروبا. ما تعرف راه كله زهرو، قدر شي واحد يكون في ايطاليا باغي شي وحده تكون مازال صغيرة 22 حتى 30، ماشي مشكل. الله يسهل على كل واحد ناوي الحلال، الله يكمل على كل واحد. السلام عليكم خويا، بخير، شكرا بزاف على هاد المجهودات. انا الاسم عز الدين من المغرب، العمر ديالي 28 سنة، بغيت ابحث عن شريكة الحياة تكون من اوروبا وتكون بنت الناس للزواج وتكون معقولة، السن ديالها يكون من 32 حتى 26 سنة. اللي باغي المعقول مرحبا. الرقم الواتساب 0، المهم هو ما كانش دار هذيك الربعة غادي نديرو 0، ما دايرش هو 6، المهم حنا غنديرو 06 44 55 92 16. بان لي هاد الاعلان فيها اصحاب اوروبا اللي باغيين يمشيو لاوروبا. ايوا الله يسهل على كل واحد قال لي ناوي شي حاجة الله يكمل عليه، حتى واحد من صاحبك يبغاها. السلام عليكم، معك مريم من تارودانت، العمر 49 سنة، المستوى الدراسي ما قاريش، لون البشرة سمراء، طول 165 متر، الوزن 65 كيلو. كنقلب على شريك حياتي تكون متدينه، متدين ماشي متدينه، تكون متدين يعني شوية قلبات هاك وقلبات هاك، يعني تكون متدين، يعني يكون متدين. المهم انا صلحت لها الخطأ، يعني يكون متدين ويكون يخاف الله وعنده الولاد ولا مطلق ماشي مشكل. التعدد لا، يعني هاد الاخت ما باغاش التعدد. يكون اكبر مني في السن، وشكرا جزيلا. الرقم واتساب ديال الاخت هادي بعدا باغا شي واحد من المغرب 06 84 01 17 33. هانتوما الخوت، هاد الاخت هادي من تارودانت، ها هي النمرة التليفون ديالها. اللي باغي المعقول واللي باغي يكمل الحياة ديالو واخا يكون مطلق وعنده الولاد، ها هي هاد الاخت تواصل معاها والله تفاهموا ويسهل عليكم الله. مالكم ديروا السبب. السلام عليكم اخي الكريم، اسمي ماريا، عمري 23 سنة، من مدينة قنيطرة، الحالة الاجتماعية مطلقة بدون أطفال، طولي 160 متر، الوزن 80 كيلو، لون البشرة بيضاء، اللون عينية عسليين، المواصفات للزواج يكون درويش ومحترم، يكون يصلي بدون يعني يكون يصلي بدون تدخين وبدون محرمات، ويكون موظف في شركة، يكون عنده منزل بوحده، ويكون مطلق بدون أطفال، ويكون عمره من 30 حتى 40 سنة. اللي باغي المعقول يعني عافاك مرحبا. يعني هاد الأخت ماريا يعني العمر ديالها 23 سنة، مطلقة بدون أولاد. يعني اللي باغي يتواصل معاها يتواصل معايا أنا، وراه أنا غادي نعطيه نمرة التليفون ديال الأخت ماريا، حيت هاد الأخت ما حطتش نمرة التليفون ديالها، حيت كاينين اللي ما كيحطوش نمرة التليفون ديالهم على حساب اللي يشوفهم العائلة ديالهم حاطين النمرة ديالهم ولا شي حاجة، ماشي مشكل، يقدر بنادم يشري نمرة جديدة ويحطها في الإعلان، حيت النمرة هي راه كتلعب دور، حيت النمرة هي راه كتلعب دور. يعني ملي كيشوفك شي واحد حاط النمرة ديالك، يعني إلا كان معقول كيقدر يتواصل معاك نيشان، صافي تفاهمتي معاه هي هاديك، ما تفاهمتيش معاه كدير ليه bloque. وكنتمناو الناس اللي كتدخل كتبقى تسعير في البنات وهذه، كنتمنى بنادم الله يهديه ما يبقاش يدير بحال هكاك، راه حيت راه الا ما كانتش عندك اختك راه غتكون عندك امك، راه ضروري غتكون عندك امك. الا كانت امك الله يرحمها ميتة مسكينه الله يرحمها، ولكن باش بنادم يلحق ويهز النمرة من الاعلان ويبدا يصوني على شي وحده غير كتجاوبو وكيبدا يعاير فيها، بغيت نعرف علاش، شنو دارت لك هذيك السيدة اللي مريض الله يسهل عليه باش يداوي، حيت كاين اللي مريض هو اللي فيه هاد الفعيل هادو، كيصوني شي وحده غير كتجاوبو مسكين على نيتها ويبدا يسب فيها من التحت، ها المعيوره المعيوره، علاش الله اعلم، الله يستر وصافي، حتى قالها لي راسو. وكنتمناو من بنادم يعيق شوية، وما تنساوش الخوت ديروا معنا اشتراك اللايك، والله يجازيكم بالخير. والرقم الهاتف راه غنديرو في صندوق الوصف، والنمره اللي كنحط فيها الاعلانات ديما راه غنديرها لكم في صندوق الوصف. والسلام عليكم.